كنت سهران أنا ورفيقي عند جماعة، وفي طنجرة وفيها هيك، واحد من رفقاتي غسل وشه بقلب الطنجرة، قام واحد من رفقاتي شو بيفكر بقلب الطنجرة في فخاد وهيك شيء، قام اجى مد ايده قام طلع له شو اسمه، وسخ هيك من وشه هيك، مو كان مدهن وشه ما بعرف شو هذا، دهون وشه ما بعرف شو. ايه طلع له هيك وبلشنا وقعنا كلياتنا بالارض وبلشنا نضحك وما بعرف شو صار لنا بعدها. شو بتوجه رسالة لرفيقك اللي مد ايده على الطنجرة ومفكر مدري شو طلعت له مي وسخة؟ انا بحب اقول له ان شاء الله صحة وهنا على مدة ايده. يا ريته لو شربها ما؟ يا ريته. انتوا متمنين يشربها. اي والله. مرة كنا بالشغل وعم نشتغل هيك، فاصحابي بالشغل يعني كثير مزحين. كثير شو؟ فرحين. فرحين، مزوحيين. مزوحيين. ايه فكنا عم نشتغل هيك، فاجى شاب عم يلعب بالسكين، احنا عم نشتغل مطبخ شيف. فاجى الشاب شو سوى؟ عم يلعب بالسكين هيك انه على اساس بده يقشر البندوره وهي طايره، فاجى زت البندوره اجت براس صاحبي. مرة كان راكب ميتور، قام انقطع من البنزين، لقى طيارة معه فرد، كان قوص على الدبة تبع الطيارة، قام نزل البنزين على الميتور. لما خلص كان ما يضل البنزين عم يكب، في معه ليرة سورية، نقفها هيك بايده قام سكر الدبة تبع الطيارة. مرة بقى واحد ماشي هيك، قام في هيك الدندوش تبع العقال، في جسر طويل وكبير، ماشي قام علقت وحدة ريشة بالجسر، قام مشى الجسر معه وراح. بلشت العالم تقول له ليش هيك كمان. مرة كنت بمدرسة نجم الدين عزات، فكان يوم مطر، يعني كان يوم مطر وهيك، فعم يصرفوا الطلاب، بس في طلاب ما صرفوا، عم ضلوا بالمدرسة، بدنا ناخذ درس. اجت الانسة بلشنا نتغالظ عليها في بلاطة، بلاطة كسرناها من بين قبعناها وحطينا تحتها شيء مسكجة. اما لما عملت هيك دعست نزلت هون، انشق بنطلونها وانجرحت رجلها من هون لهون، وراحت وراح علينا، طلعونا وكله تعاقب. بس مش عم تحضروا الحصة؟ ايه كله تعاقب. مع انه بكون ضميركم هيك عملتوا بالانسة على اساس ما نعلمني حرفا. مو ظابطة الانسة لانه. شو هو؟ مو ظابطة الانسة، مو كثير يعني. هي انسة شو كانت؟ انسة وطنية. ما بتحبوها؟ لا ما حدا. ليه؟ غليظة لانه. مرة رفيقي كنا عم نهرب من عم ننط لبرات المدرسة، يوم الصبح عم طلع الاستاذ عم يشوفنا من عم ننط، فكنا متخبيين. قام رفيقي واقف الاستاذ على المقعد، لما سحب المقعد هيك قام طلع من الشباك، وهون وقتها انشقت دقنه. مرة طارت، عم نلعب طابة كنا، قام طارت الطابة على بيت الجيران. قام في واحد مرة ورجال قاعدين تحت عم يشربوا قهوة، قام فجأة هيك نزل 10 من رفقاتي فكرونا حرامية. اجت الشرطة ولا تاخذنا، قام قلنا لهم انه الطابة، وطلع المدير وحكى معهم شوي هيك وفهمنا، بس ضل واحد معتقل لانه فوق 18 ونازل على البيت سرقة. ايه اتهموه بتهمة سرقة. ايه كله هاي كرمال الطابة؟ كله هيك كرمال الطابة.